في موقف من الرئيس عون قد يفاجئ فيه الحلفاء والأخصام والشعب اللبناني. نحن لوين رايحين؟ طبعا على جهنم.